عليكم كبيدات. صباح الزين، صباح التفاؤل، صباح الطاقه الايجابيه. كصبحتوا اخواتاتي؟ يا اختي دابا كل وحده فيكم راه عندها هم، كل وحده فين جالسه منقنطها الهموم ديال الدنيا. غنقول لك نوضي اختي جمعيه وقفه وبارك عليك مهموم الدنيا عادي. شوفي نقول لك واحد الحاجه، تلقيها على مولانا وكوني متاكده داك الهم اللي راه عندك ربي غيفرجو. هني راسك. نوضي اختي. اليوم راني بديت معكم هذا الفيديو بواحد الروتين زوين، واحد الروتين كله طاقه ايجابيه. المهم داك الناموسيه راه فين راه هذاك الماطله وديك المخاد ديال الصالون ما تديوش عليهم. هذيك اختي حامد ملي كينوض الصباح كيمشي للخدمه كيحطهم، حيت الينا كنعسوها في الوسط حيت مازال ما قادين لهاش بيت الناس ديالها الناموسيه ديالها وديك الشيء مازال ما قادينه لهاش. على ان شاء الله يسهل الله يعني بغيت ندير واحد البابي بان وداك الشيء البيت ديال الينا على ما يسهل الله ان شاء الله، وغادي نبارطاجيه معاكم. وداك الساعه نحاول نعلمها انها تنعس بوحديتها، حيت كيف ما كتعرفوا انه الينا هاد الخمس شهور هادي داك لا بيريود اللي هي خصها تتعلم تنعس بوحديتها ولا في الناموسيه ديالها حدانا، فكانت تنعس حدايا في الارض. يعني راكم شفتوا داك الظروف راكم دوزتوها معنا حاجه بحاجه. داكشي علاش ما صافي بحال اللي ولفاتنا بزاف، خصها ضروري تنعس حدانا. ولكن دابا غنحاول انني نعسها بوحديتها ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا هنايا راني كنمسح هادشي، كنمسح الغبره حيت كل نهار كنوض خصني نمسح الغبره. راكم عارفين الغبره ملي كتدخل من السرجم الا خليتوها فكتلبط غبره فوق غبره فوق غبره. ايوا كيحطها قلت لكم داك الناموسيه. نرجع لكم الناموسيه كيحطها حميد باش ملي كيمشي للخدمه ما تمشيش الينا تكور الله يستر وطيح لتحت، حيت انا الناس راه خو الموت كنكون ناعسه. ايوا ما نعرف اختي تمشي الله يستر لا قدر الله تكور. ايوا صافي مهم نقيت الغبره، نقيت داكشي اللي خاصو يتنقى. دابا دزت غير كنشطب الشطيبه هكا خفيفه حيت الدار الصراحه راها مسيقه. وباش عجبني هاد الزليج يعني كيبقى نقي ما كيتوسخش. واصلا دابا راكم شفتوا انا كنحاول انني نلبس الحوايج ديال الصبابط ديال الزنقه نخليوهم يعني في الزنقه، والصبابط ديال الدار كنلبسوا بوينطيفات هكا ديال الدار باش ما كتوسخش الدنيا. ايوا هذا مكان الغزالات ديالي. المهم الغزالات ديالي هنا جيت كنجمع هكا البيت. الينا هنايا كنقطع لها التفاح ولا نقطع لها هكا داك الديسير ديالها كتهرقوا لي كله في الارض، وتجيب داك النونوسات ديالها وديك التخربيق كله المخات تحطهم الارض. راكم عارفين الوليدات. واخيب حاجه دارت كيف ما كتشوفوا طلامت عندي انا في الباج. ان شاء الله راه قريب غادي نبدلهم وغتفرحوا حتى نتوما. غندير واحد اللون حيت هنايا راني كنت فرشت بالذوق ديال خالي الله يرحمه ويسع عليه. دابا غنحاول انني نفرش شويه بالذوق ديالي. كيعجبني القرونه، كيعجبني الحاجه اللي كتكون فيها الالوان زوينه، الاحمر قرونه ديكشي الالوان اللي كتبهج الحياه. خالي الله يرحمه ما كانش كيحمل القرونه فما خلانيش نديرها. المهم هنا جيت مسحت الينا راه عرفتوا كلات الزيتون الكحل وجات شدات الزيتونه وجلست كتحك في الطلامط. المهم ماشي مشكل غادي نهزهم ونصيفطهم للمصبانه ان شاء الله باش نعاود شي تيبيريشا تاع فريع القلب ان شاء الله. تفرحوا معايا. هنا صافي بديت حكيت هكا الميكاب شويه ديال التيد ومشيت جبت شيفونه هكا باش نمسحها. ايوا وغادي نكمل الشطيبه ديالنا وغادي ندوز وغادي ندير لكم واحد الحكمه ديال اليوم البنات، واحد الحكمه اللي غتعجبكم اللي غادي نولي نديرها مره في الفيديوهات ديالي باش هكا تكون استفاده نستافدوا جميعا ونزولا على الطلب ديالكم اللي بزاف كنتو كتطلبوها ليا. ايوا مهم ها نتوما معايا كبيدات ديالي. هنايا مسحتها البنات هذا الشيء وراني كنحاول غير عيطت على حميد قلت له يعيط لي على الطابيسي باش يصاوب لي. غادي تجي طبله، غادي تجي تفريشه طويله. وغادي نقول لكم نتوما قلتوا لي منى بلا ما ديري هنا هادو البنات غادي نحيدهم. غير ما لقيتش كيفاش ندير لهم دابا غنحيدهم، ما غاديش نخلي الساعه وداك الشيء تما غنديرو بلاصتو. قلت لكم عيطت على الطابيسي باش كنت جالسه. اليوم راكم شفتوا الفيديو راني كليت الطاجين وانا نقول تشهيت. المهم بقيت جالسه هكا عيطت لحميد قلت له شنو يجيب العشاء. لا بنتي الله يبارك لك لا تيتي هذا لا برافو. قلت لحميد شنو يجيب العشاء وانا نوض وانا قلت تشهيت الخبز مقرمل يعني مسخون مقرمل مع الزبيده بلديه واتاي. اول حاجه درتها المهم غادي ندير واحد الكويس ديال اتاي يكون تاع فرع القلب يا اختي، ديال فرع القلب يا اختي. شكون اللي فيها هاد القضيه ديال راه ماشي انا راه وليت كنسى حقاش اختي راني شحال وانا زفريه سنين اختي وانا زفريه 5 شهور ديال زفريت. شنو تكوني زفريه كتكلي في الزنقه كتشرب في الزنقه كتجي كتنعسي في بيت واحد وداك البيت يعني خلعتني وربي قلبي
وداك البيت اختي كتاكلي فيه كديري لبنتك فيه كلشي زعما كيشللو. اتي غندير التخليطه ديال ماما اللي كدير ماما امي يا امي. اتاي ديالي طاب ياك اتاي طاب. لا الينا بنتي دابا غادي ندير الخبيز سخن. عندك حبيبه عيني برافو لونا برافو هادي بنتي. عرفتو المقالي ديال باش نسخن عيني حبيبه. لا عندك تجبديه هادشي عليك طيحيه المقايه البنات باش غادي نسخن. مازال يعني ما مستفاش الماء 100%. المقله الاخرى وقيله المقله الاخرى بعضنا. هزيت هاد الكحله هادي غنسخن نقطع فيها هكا الخبيز طريفات وندير منهم اقتصاد. اختي انا دابا الاقتصاد حقاش منين طيحت ما لقيت حتى واحد معاوني. الرفقه اللي كنت كنخسرو في العرايد وبداك الشيء العمل لا منين طيحت لقيت غير كل واحد كيقول يا راسي يا راسي. هاد الخبيز جابها حميد الصباح فطرنا بها وبقات. دابا غادي نقطع بحال هكا غادي نخليها تقرمل. بسم الله عليك بنتي غادي نخليها تقرمل. ايوا عرفتو انا راه ملي كان مستحيل نسخن الخبز مستحيل اني نجلس نسخن الخبز بحال هكا. وريني دابا داكشي دار الراس داكشي اللي بغيت نقول لكم حتى نتوما. راه النهار اللي غادي طيحوا اخواتاتي ما تلقاو حتى واحد بلاصتكم ما تلقاو جيبكم. دعيو صحتكم ووالديكم يعني راه الوالدين راه نعمه. والديك سوا ماك سوا باك كيوقفوا معاك ولو بابسط الحوايج. الشيء الاخر ما كاين شيء كلش من ا جوسكا زد ما كاين شيء ما كاين شيء ما كاين شيء. امك وباك من هادو الفوق عرفتو وليت متبعه واحد الريتم ديال ان اي حاجه هزيتها خصني نرد بلاصتها باش ما كيبقاليش الربول. يلا تسخن الخبيز انا معاك. انا جيت الغزاله ديالي مهم بعد ما ساليت الشغال وداكشي جيت عندكم ندير لكم واحد الحكمه من الحكم ديالي اللي في الحياه اللي كنقتبسها من الحياه ديالي. حيت ديما كتقولوا لي منى تحسنا داك الفقره اللي كديري لنا فيها حكمه اليوم. مرحبا غنديرها لكم اليوم. اول حاجه بغيتكم كاملين وانا اصلا الحكم ديالي كنحاول انني نديرهم بالدارجه 100% وكنحاول انني داك الدارجه ديالي نعممها. الجزائريين يفهموها التوانسه يفهموها الليبيين يفهموها يعني جميع الاجناس اللي عندنا هنايا في هاد لاشين ولا في هاد القناه يفهموها. اول حاجه غنقول لك اختي انت اللي كتشوفي فيا انت دائما اي حاجه ربي دارها لك سوا زوينه سوا قبيحه حمدي الله عليها وخصوصا القبيحه. ما نحمدوش الله غير على الزوينه ما نحمدوش الله غير على الحاجه اللي عطاها لنا مزيانه. بغيت نقول لكم واحد الحاجه كتلاحظوا اننا حنا كاملين نهار اللي كنولدوا الزغيرات والفرحه وعيساوه والدقه والعشان ونهار اللي كنموتوا كنبقاو ندبوا ونغوتوا ونبكيو. لا علاش ربي مني عطانا في الدنيا كنا مزيانين وفرحنا ونشطنا ومني خدانا ربي ديك الحاجه ما كنرضاوش بها. لا تعلمت اخوتي في هذه الفتره هذه اللي دازت عليا واحد الفتره اللي دازت عليا خايبه بغيتكم حتى نتوما تعلموها انني نحمد الله على كلش سوا الزين سوا الشين. فانا نهار اللي رحلت من ديك الدار ديال الكرا اللي كانت زعما فيها الخير عليا ديك الدار ودخلت عليا بالرزق وبالمسرات والافراح وكل شيء. ف باش رحلت حمدت الله واخا كانت بالنسبه لي داك الخطوه اللي درت خطوه خاطئه ما كانش عليا نديرها ولكن فرحت وعجبني راسي وعجبني قلت الحمد لله يا ربي. مشيت للرهينه ولكن النهار اللي رهنت عاوتاني حمدت الله. النهار اللي رهنت عاوتاني فكان واحد المشكله كانت هذيك خيتي المهم راكم عارفين القصه. فداك المشاكل اللي كان عندنا في داك الرهينه قلت الحمد لله يمكن ربي دار لي هاد الحاجه خير باش نشري.
كنت كنقول لا انا ما غنمشيش لحتى شي واحد، ما غنرهن ما غنكري، غنمشي ديريكتومون لداري. نهار اللي مشيت لداري، اللي مشيت باش نشري داري، فكنقول كنلقى مشاكل. شنو هما؟ اول حاجه لقيت هو انني خصني نجمع الفلوس، خصني الكماله ديال الفلوس. البنك عطاتني غير 26 مليون. ايوا اختي الكماله ديال الدار فين راها؟ خصني نجمع. انا من النوع اللي كنت مبدره، كنت واحد كندير واحد التبدير خطير. راه كنت في الشهر نخسر الزباب د الفلوس وما عنديش مشكل. هادي بغات هادي شنو قالوا اختي منى وقفنا على هادي هكا اختي. ولكن انا نهار اللي وقفت ما لقيت حتى واحد. هادشي علاش نقول لك اختي دائما عولي على هادو، والديك راجلك ووالديك وكتافك، حتى واحد ما يعقل عليك من غير هاد الشيء. نهار البنات اللي انا كل واحد قالوا اختي راني احتاجيت، واه اختي مرحبا هاكي، قالوا اختي راني بغيت، واه اختي مرحبا هاكي. ما نعاودش نعيط لهم اعطيوني، لا ما كنتش كنعاود نعيط. سيري ماشي مشكل، لحد الان ما ردوليش رزقي، ولكن ماشي مشكل ما نعيط لهمش، خليت هذيك راه غنحتاجها في الاخره. نرجعوا للموضوع ديالنا. فمن ديك الشيء عاوتاني قلت الحمد لله، الحمد لله الخير، والحمد لله انا جيت رهنت هاد الدويره هادي بواحد الشغف، واحد الفرحه، واحد النشاط، واحد الحيويه. الحمد لله جيت لقيت فيها لي شوفاج، جيت لقيت كان خصني نشري بوطه لقيتها هنايا، سبحان الله لقيت حويجات زوينين هنايا في السونتر فيل. يعني واخا يكون شريت ما غنشريش في السونتر فيل، فانا رهنت في السونتر فيل واحد المده ديال 4 سنين، تكوني جمعتي ما تحتاجيش لا ريبه لا والو. فالحمد لله. اللي بغيت نوصل لكم من هذا الشيء هو دائما حمد الله على الزوينه والخايبه. ما نحمدوش الله على الزوينه فقط، وانما نحمدو حتى على الخايبه، وكوني متاكده ان ربي الا حمدتيه على الخايبه وحق الله حتى غيجازيك باحسن حاجه. كوني متاكده ان الله سبحانه وتعالى الا حمدناه على الخايبه راه غيجازينا على الزوينه، ولا الخايبه غيجازينا بشي حوايج اللي ما غاديش انت يطيحوا لك على بالك. وثاني حكمه ان اختي تعلمت اني نكون مراه وقاده ومقاده، مراه ديال الدار. تعلمت نكون نفكر في راسي قبل اي واحد. تعلمت دابا نقدر نقول لكم انني بغيت نكون شويه انانيه، حيت داك الشعبيه ديالي بزاف، وداك كنبغي كل شيء مزيان، ما نفعتنيش باش وقفت اخوتي، ما نفعتنيش. تعلمت دابا انني انا ما غنعول على حتى شي واحد، نعول على هادو، على الله سبحانه وتعالى. شي ربي معول عليه الى اخر ايام حياتي. ما عمرك يا اختي ما تكوني، دائما كوني شويه انانيه اختي، كوني انانيه، فكري في راسك شويه، ما تبقيش تفكري غير في الناس. شنو خص الناس، خصني ندير هاد الحاجه باش يرضيوني ليا الناس، خصني ندير. لا، رضي راسك اختي قبل ما ترضي اي واحد، حيت الا رضيتي الناس قبل خاطر كوني اكيده ان خاطرك ديما غيكون خايب، وان خاطرك ديما مغير، وان خاطرك ديما ما مرتاحش، وغتكوني ديما ما كتفكري، وان خصك هاد الناس. حيت الناس مثلا الناس باغي، انا شوفوا انا ما عنديش داك القضيه ديال كل بشهوت وكل بس بشهوة الناس. لا، انا كل شيء عندي شهوتي، كل شيء بشهوتي اختي، ما عنديش شهوة الناس. انا شهوتي انا قبل ما يكونوا الناس. هديك الدار غنسكن فيها انا، ما غيسكنوش فيها الناس. ديك اللبسه غنلبسها انا، ما غيلبسوهاش الناس. ديك الماكله غناكلها انا، ما غياكلوهاش الناس. ندير حوايج بشهوتي انا، ماشي بشهوة حتى شي واحد، باش انا نرضي راسي قبل ما نرضي اي واحد، باش انا نكون مرتاحه. فهادشي اللي غنقول لك اختي، الحكمه ديال اليوم انني نكون انانيه ونحمد الله. انا ندير الانانيه شويه، ونبغي الانا شويه، نكون انا شويه. لحقاش لقيت راسي اني ملي كنت كنرضي الناس، منين طحت وبغيت الناس يرضوني ما رضاني حتى واحد، رديت راسي براسي. فهذه الحاجه اللي بغيت نوصل لكم، ديري داكشي اختي اللي بغيتي انت، ماشي اللي بغاو الناس. تهلاو لي براسكم. وهذه الحكمه ديال اليوم.